Bonjour، معكم مسيو داركاي، directeur général ديال société كريدونس Automotive. نحن جبنا marque داينو Auto Expert من تركيا اللي كدير auto expertise indépendante professionnelle في المغرب. Mission ديالنا هو الصراحة نحن عندنا واحد الهدف كبير بس نبدلوا الاسلوب البيع والشراء les voitures في المغرب. Ça veut dire اي واحد باغي يشتري طوموبيله ولا باغي يبيع الطوموبيله ديالو، باغي يسيرتيفيها، باغي يفيريفيها في ال machine professionnelle في شركة indépendante اللي ما كتبيع ما كتشتري الطوموبيلات، كيجي عندنا وكيفيريفي les voitures ديالو، كيطمن منا من اكثر من 100 نقطه، من ال motorisation، mécanique، ال tôlier، carrosserie، suspension، freinage، intérieur، extérieur، tous les détails كيتفيريفيا par les machines. كيعطي un rapport 9 pages فيها وعاد يشتري الطوموبيله. حاليا كاينين نحن في كازابلانكا، ولكن ال vision ديالنا ان شاء الله les centres d'expertise ديالنا يكونوا في المغرب كامل pendant 3 ans. Bien sûr عارفين les garagistes اللي كيبيعوا les voitures تا هما كيديروا ال vérification ديال ال voiture، ولكن نحن الوحيدين هم ال indépendants اللي ما كنبيعوا ما كنشتروا ال voiture، كنديروا ال vérification les voitures بكل شفافية على الناس اللي باغيين يشتروا ولا يبيعوا الطوموبيله ديالهم، نعطوهم l'état complet ديالها. هذا الفرق ديالنا عن غيرنا، وهذا علاش الناس كيبغوا يجوا عندنا ويديروا ال vérification voiture ديالهم بكل راحة. الميزة الثانية ديالنا هي ال matériel ديالنا، ال dernière technologie اللي جاي كله من على برا ومرتبط بواحد système en ligne. نبدلوا كما قلنا الاسلوب البيع والشراء في ال voiture في المغرب. نحن كاينين حاليا في عين سبع، كازابلانكا، mois août ان شاء الله نحلوا بوسكوره، كريدونس Automotive بوسكوره، وعندنا projection ديال 2024 نحلوا في طنجه، مراكش ورباط. Les packs ديالنا كيبداو من 600 درهم، كاين jusqu'à 1200 درهم très détaillé ال expertise، وال durée كتبدا من 30 minutes jusqu'à 1 heure، يعني خلال ساعة كتعرفوا ال voiture شنو فيها exactement، كتفيريفي اكثر من 100 نقطة ونعطيكم rapport détaillé.